بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فهذه هي المحاضرة 40 في سلسلة أحب لغتي، ونستكمل فيها الكلام عن الفعل الصحيح المضاعف الثلاثي اللي هو مد أو عد، اللي بيتكتب حرفين والحرف الثاني مشدد. يعني لو فكيت الحرف الثاني هيبقى ميم فتح دال سكون دال فتح. قلنا ان الشد عباره عن الحرف متكرر مرتين، الاول ساكن والثاني متحرك. ايه الاشكال لاتصال الضمائر بيه؟ اتصال الضمائر بيه يجي يقول لك لو الفعل ماضي ودخلت عليه تاء الفاعل. احنا متفقين ان في الماضي دايما تاء الفاعل معانا اللي هي تو تا تي تا توما توم تنا، والناء دل على الفاعلين لانها بتبني على السكون على طول، وواو الجماعه لانها بتبني على الضم. خرجوا لما يكون الضمير اللي جاي على الفعل ماده معاه سكون زي خرج تو، التو معاها سكون وداخله على الفعل خرج تو، فبيحصل ايه؟ تروح داخله التاء ومعاها السكون قبليها، تروح ضربه التضعيف فكاه. ما اقدرش اقول مدتو، لا اقول مددتو. هنا في حته ظريفه جدا. طب ما عندك الفعل مد اساسا ميم فتح دال سكون دال فتح، خد بالك ان تاء الفاعل داخله ومعاها سكون، داخله سكون اهو، هروح داخله على الدال اللي هي عليها الفتح اخليها سكون. دال الاولانيه ساكنه والثانيه ساكنه علشان دخلت عليها تاء الفاعل. طب اتصرف فيه ازاي؟ النتيجه النهائيه الفاينل ريزلت ايه؟ مددتو. يبقى تاء الفاعل اللي داخله بالسكون ما اقدرش اغير السكون الجديد اللي دخل على اخر الفعل اللي هو الدال الثانيه، ولكن اقدر وما اقدرش اعمل تخلصا من التقاء الساكنين، لان الحذف لالتقاء الساكنين بحذف الحاجه العله اللي على حروف عله تكون موجوده، يعني حروف ضعف مريضه يعني اقدر احذفها، انما الدال مش حرف عله. فقال لك علشان اتخلص من التقاء الساكنين دولت اروح حاطط فتح على الدال الاولانيه تبقى مددتو، ونفس الكلام مددنا، مددتما، مددتم، مددتن، مددتي، كل الكلام ده هوت. طب تعالى دخل عليها واو الجماعه. هي خرجوا، واو الجماعه قبليها ضم داخل على الفعل خرجوا مبني على الضم الاتصال بواو الجماعه. دايما بقارن بفعل الصحيح، بيساعدني كتير في الموضوع ده هوت. تبقى مدوا، ما انا مش معقول اقول مدددو، ما تمشيش. مدوا هي مادة اللي متشددة وداخله الضم اللي قبل الواو ده هو دخل شال الفتح اللي هي على الشدة وحطه ضم. ما حصل انكسار للدال وتفتيت ليها الاثنين دال، ما حصلش. يبقى لم يفك التضعيف عند دخول واو الجماعة، تبقى مدوا بالتضعيف الشدة زي ما هي بس عليها الضم لاتصاله بواو الجماعة. انما لو دخلت تاء الفاعل بانواعها كلها مع ناء دل على الفاعلين برضو، لو دخلت يبقى يفك التضعيف ويحرك الحرف الاول من الحرف المشدد دوت، يتحرك بالفتح. تعالى دخل برضو مد دوت في المضارع اتفقنا ان مشكلته كلها في الافعال الخمسه هي اللي بتحصل فيها تغيير. ونون النسوه، النساء يخرجن، النساء يمددن. نون النسوه فكت التضعيف واعرابها زي اعراب يخرجن بالظبط، ونطقها كمان زي يخرجن. تعال الافعال الخمسه، احنا قلنا يخرجان، يمدان من غير فك التضعيف، تخرجون، تمدون من غير فك التضعيف، انت تخرجين، انت تمدين من غير فك التضعيف. بعد كده زي ما اتفقنا ان النحو بيؤدي بعضه الى بعض وانه متشابك تشابك خطير، فاحنا هنفك التشابك دهوت. وتفتكر هناخد ايه بعد كده؟ هناخد اسلوب القسم. اشمعنى اسلوب القسم؟ لو تفتكر واحنا بنتكلم في اتصال الضمائر بالفعل المضارع بالتحديد، قلنا يخرج أو تخرج، النساء يخرجن،
وقلنا دي حاجه غريبه جدا ان نون النسوه لما دخلت خلت الفعل المضارع المرفوع علامه رفعه الضمه فعل مضارع مبني على السكون لاتصاله بنون النسوه، بقى مبني على السكون زي فعل الايه الامر. وقلنا حاجه كده ملحوظه، قلنا خد بالك انه ممكن يبقى مبني على الفتح زي الفعل الماضي. يمكن ازاي؟ بدخول نون التوكيد. والله لا يخرجن فعل مضارع مبني على الفتح لاتصاله بنون التوكيد. مبني على الفتح زي الفعل الماضي المبني على الفتح، زي الفعل الماضي مبني على الفتح. فيبقى لازم وانا بخلص الافعال لازم اتكلم عن اسلوب القسم، لان والله لا يخرجن ده اسلوب قسم. بس اسلوب القسم في ناس بيسموه اسلوب القسم ده صح، بس انا هسميه حالات توكيد الفعل بالنون. ليه؟ عشان اوسع العمليه شويه وعلشان ابص لبعيد. يعني بيجي يقول لك الافعال عندنا فعل ماض وفعل مضارع وفعل امر. انا ليه اتكلم عن المضارع بس؟ طب ما اخد بقى ادام نون التوكيد، القسم دوت معناه نون توكيد على طول داخل على الفعل، يبقى ادام داخله نون توكيد يبقى ما خليش نظري قاصر وقليل وضعيف وابص لحاجه من قريب كده اقول بس هي نون توكيد هتخش على الفعل المضارع. لا، وسع النظره ووسع الرؤيه وارجع لورا وقول ان طب لما تخش على الفعل الماضي والفعل المضارع وفعل الامر هيبقى شكلها ايه؟ ده الكلام الصح. يبقى اسلوب القسم على طول تحتيه عنوان مهم جدا، حالات توكيد الفعل بالنون او الافعال يعني بالنون. الفعل الماضي لا يؤكد بالنون مطلقا، يعني خرج وذهب ولعب ما اقدرش اقول خرجنا ذهبنا لعبنا، لا يوجد في اللغه حاجه زي كده. ليه لا يؤكد بالنون مطلقا؟ لان بيقولوا التوكيد بالنون يلزمه ان يكون الفعل دالا على الطلب، والفعل الماضي لا يدل على الطلب. خرج طلبت ايه؟ ما طلبتش حاجه. ذهب ما طلبتش حاجه. ولذلك يجي يقول لك الفعل الماضي لا يؤكد بنون التوكيد مطلقا. طب فعل الامر، خد بالك انا داخل من الماضي للامر وسايب المضارع، لان المضارع دوت حالته هناخدها حالا ان شاء الله. طب فعل الامر اساسا دال على الطلب، ما انا بقول لك اخرج، العب، اذهب، يبقى يجوز، خد بالك، يجوز توكيده بالنون. ده طبعا لازم يكون يجوز ما يكونش يجب، لان يجب معنى ذلك ان انا اقول ما فيش حاجه اسمها اقول لك اخرج او اذهب، لازم اقول لك اخرجن اذهبن. لو قلت يجب يبقى انا مش فاهم حاجه خالص. لا، يبقى اكيد يجوز توكيده بالنون، لان في عندي اخرج وفي عندي اخرجن، في عندي اذهب وفي عندي اذهبن. بس هنا حاجه خطيره جدا، اخرج فعل امر مبني على السكون، احنا متعودين ان الاصل بتاعه انه مبني على السكون، ممكن يكون مبني على الفتح زي الفعل الماضي مبني على الفتح لو دخلت عليه نون التوكيد. فعل امر مبني على الفتح لاتصال بنون التوكيد، ونون التوكيد حرف مبني على الفتح لا محل له من الاعراب. ودي معجزه ان فعل الامر يكون زي الفعل الماضي مبني على الفتح. نستكمل في المحاضره التاليه باذن الله. شكر الله لكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.